السلام عليكم، معكم الأخت كريمة. إلى هذه أول مرة تزوروا القناة أدعوكم للاشتراك في القناة مع الضغط على زر الجرس يصلكم الجديد يوميا إن شاء الله. اليوم كذلك عملت لكم جولة في المحل اللي سبقت وعملت فيه فيديو، محل متواجد في ولاية تيزي وزو مقابل محطة الحافلات القديمة تاع الولاية. إذن نبداو بأول حاجة. اليوم عندكم هادوما الأطباق تاع اللوح، هادو ديروا 200,000، هذيك ديروا فيه الشخشوخة، ديروا فيه الأطباق التقليدية. وكذلك كاين هدايا، هذا بزاف شباب، هذا كذلك يدير 200,000. وبالنسبة للصحون تاعهم خلاصو، لكن المرة الجاية ان شاء الله كي يجيب منهم راح نصور لكم. عندهم يجوا شغل كيما المخفيات، هذوك يديروا قاولي يديروا 25,000 الواحد. اذن هذوما الاطباق تاع الحطب. نروحوا الان الجفون تاع الشخشوخه وطعاميتو. كاين الجفون هذوما الصغيرة دير 290,000، الكبيرة 390. وكاين هذوما ال simple، هذوما كيما طواجن، هذوما ال simple يديروا 300,000. وهذه الكبيرة كامل اللي تمشي مع هذوما دير 500,000. كاين هاد ال moule تاع les quiches، النوعية جيدة، يجي طويل كما راكم تلاحظوا، هذا يدير 40,000. كاين هادوما تاع les cupcakes تاع les madeleines، هادوما يديروا 80,000، والكبير عليه يدير 120,000. بالنسبة لهاد ال moule تاع les tartes يدير 45,000. كاين هادوما، هذا يدير 45,000، هذا تاع الكيكات، وهذا تاع les tartelettes، لكن كما راكم تلاحظوا يجي متقوبين، هادوما يديروا 50,000. كاين هادو تاع الكيكات كذلك، هادوما يديروا 50,000 هذيك. وكاين هادوما تاع les madeleines بالحبه، حجم كبير، هادوما يديروا 6000 الحبة. وهادوما تاع les tartelettes يديروا كذلك 6000 الحبة هاوليك. كاين هادوما les plats تاع les pizzas، هذا كيدير 50,000. وهادوما تاع الكاطو يدير 40,000. وكاين الصغار عليه يدير 25000. كاين هادوما صغار تاع البيتزا، هادوما يجوا متقوبين، هادو داروا 25,000. كاين هادو كيما راكم تلاحظوا قارورة تاع الماء، هادو داروا 15,000. الكبيرة هادي transparent دير 30,000. وكاين هادو مثلا vinaigrette يديروا 40,000 الكبار عندك. كاين هادو كذلك تاع الترك، هادو ديروا 30,000. وهادو ما كذلك 30,000 عندك. تلقاو هنايا كذلك الكيسان تاع 20، وهادو ما 15. شوفوا كاين هادو ما 10,000 تاع les desserts، هادو دايروا 10,000، وهادو دايروا 15,000، حجم كبير. شوفوا كاين هادو ما تاع مغارف 10,000 هاوليك. نروحوا الان هنا للطبله هذه، راح تلقاو هنايا كلش ب5000. عندكم الاومو ب5000، عندكم الصابون 3 ب5000، عندكم هذا اللي يغسلوا به الماعن، هذوما السائل هذا يدير 5000 كذلك. عندكم les lavettes، عندكم طراشن، سرابت، حتى شيفو اللي نمسحوا به اعزكم الله. العلب هنايا تاع الصابون هنا كما راكم تلاحظوا كلش 5000. وكاين كذلك قفازات اللي تلبسوهم للحماية كي تخدموا ب les produits chimiques هادو، كي تغسلوا les cuisinières، la faïence et tout. عندكم هنا نحن نحاول اني نصور لكم كلش شوية شوية من كل حاجة. عندكم هادوما كذلك ب5000. عندكم قشرة البطاطا 5000 كذلك. عندكم هاد النوعية كذلك 5000 هادوما. عندكم كذلك هادوما les sous-tasses هادوما ب5000. عندكم هادو اللي تعلقوا فيهم في salle de bain وفي la faïence et tout، هادو كذلك 5000. عندكم هادوما اللي تزينوا بهم في الثلاجة، les fruits هادوما ولا هاد السليلات، هادو كذلك 5000. عندكم كذلك المصباح اليدوي هذا 5000. عندكم هذوما تاع les mayonnaises 5000. وهذه زوج اللي تاع العسل، هذوما تحطوا مع البغرير ولا تقدروا ت présenter يو هكذا لضيافكم ولا. هادو كذلك زوج ب5000. عندكم الخيط هنا مع les barils 5000، 5000، يعني كامل 5000. واش راني نوري لكم هنايا؟ عندكم الصانيبو هذا كذلك 5000. عندكم هنا فقط هادوما ب5000، عفوا 6000. هادو كامل 6000. كاين هادوما تاع جاي شغل كيما الحطب ب6000، وهادوما تاع بلاستيك هامليك 6000. هادو تاع الزجاج هامليك 6000. وكاين بزاف تاع الالوان مختلفه. روحوا هنايا les brosses à dents كذلك هادو يديروا هنا عندكم les brosses à dents هادوما ب 3000، و les chouchous 6000. هادوما ثلاثة ب6000، وهادوما واحد ب6000. همك كاين مساسب، كاين هاملك شوفوا تاع بنات. وهذا ال paquet 10,000 يجي فيه عرمة. هنا كيما قلت تلاحظوا قلم رصاص مبرا وممحى هادوما 5000. Les lavettes، les brosses هادوما كامل، les pochettes هادوما، هادو كامل ب5000. même الغراف هادوما 5000 الواحد. عندكم هاد الشيتات هادوما 5000. هادو اللي يديروا بهم الكسرة 5000. العلب تاع الصابون 5000. مساس كذلك هنايا 5000. عندكم تاني هاد البيادن هادو اللي تزينوا بهم، ديروا فيهم la mayonnaise، ديروا فيهم bouquet de fleurs. عندكم هاد الحلال كذلك 5000 صغير. المغارف 6 ب5000. عندكم هاد البلارات الصغار تاع الزجاج 5000. هادوما كذلك تنظموا فيهم البيض 5000. وعندكم هادوما اللي راحت لكم تاع الجوا بالجوا تاعها هيتو، فيها اليد كذلك. هادو تاع les presses هادوما 5000. وكاين انواع وانواع تاع الماس هم لك، هادو كذلك 5000. كاين هادية 6000. هادوما تاع ديروا فيهم le sucre glace، ديروا la farine، كتولوا ديروا الكاطو، يساعدوكم بزاف. كاين هادو هذا 10,000 حلال كبير. اذن هنا كيما راكم تلاحظوا les cotons-tiges كامل هنا واش كاين كامل 5000. هذا بعض الاشياء ب 5000. عندكم كذلك هنا طراشم 5000، وسكرفاج واللوحات هذوك اللي تقطعوا فيهم 5000. هادو كامل ما نقدرش نوري لكم حاجة حاجة، ولا حبيتوا تشوفوا كامل واش كاين. هذا هو المحل. نتلاقاو في فيديو اخر في محل اخر. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلقاو الدخلة تاع المحل في اخر الفيديو. مشاهده ممتعة، الى الملتقى، السلام. هذه ب10,000 وهذه ب8000. هذوما تقدروا تحطوهم في les salles de bain وفي les chambres. وكاين هادوما ما شاء الله، هادوما عجبوني بزاف. هادو يديروا 25000. هادوما يتنحاو، هادوما نحيا هادوما تبقى هذيك المزخرفه هذه كيما راكم تلاحظوا هكذا. ومن بعد كي تحبوا باش تفرغوا الاوساخ عزكم الله، تنحوا برك هذيك تاع الفوقانيه وتبقى هذه فيها الوان مختلفة. وكاين هادوما les poubelles صغار هامليك، هادوما تاع غرف الاطفال هامليك. هادو تاع غرف الاطفال يديروا 20,000. كاين فيهم الوان مختلفة، فيها كاين اللي فيهم مرسومين وكاين اللي فيهم هكذا les petits pois. هادوما تاع خبزه العنبر كيما نقولوا حنا. اذا الا عجبكم الفيديو ما تبخلوش علينا ب j'aime، partagez الفيديو، شاركوا به الاصدقاء تاعكم. راح نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلقاو الصورة تاع المحل في اخر الفيديو. سلام.